فهمتي ولا؟ عملوا زيارة عندكم في تير. اي، في اطار كما قلت دعم السياحة الداخليه، تحاولوا هذه الجمعيه، جمعيتكم كابتن، حاولت الولاية قبلي وتحديدا الى قرية تنبيت من ولاية قبلي، وين لعبوا مباراة، تنبيب من ولاية قبلي، لعبوا مباراة ودية مع فريق مكون مع قدماء اللاعبين في الجهة هذيا. نشوفوا هذه البادرة والمباراة كيفاش كانت مع مراد مزيود والطيب بن حسن. الرياضة في خدمة السياحة، وهذا تجلى من خلال مبادرة وزارة السياحة لإقامة مباراة تضم نجوم منتخب 78 و 2004 قرية تنبيب من ولاية قبل في تظاهرة ترويجية للجنوب التونسي. فرصة سعيدة ويحصلنا الشرف كرياضيين تونسيين وباسم جمعية قدماء الفريق القومي التونسي إلا ونلبيو الطلب. شفنا معناتها أسماء نجوم لامعة من المنتخبات 78 من 2004 من جميع معناتها الاصناف الا ولبات النداء، وجينا بكل واحنا مستعدين باش نكونوا نقوموا بالواجب هذايا ودعم السياحة الرياضية في كامل تراب الجمهورية ان شاء الله. اليوم لبينا النداء وموجودين في قرية تنبيب، يظل لي مش من باب الصدفة، يظل لي عملنا اللي علينا، الاولاد الكل اللاعبين الكل موجودين، معناتها نشكروا كل اللي قائمين هنا في تنبيب. يا شباب رانا تربينا كل زواوله، راهو الشعار بتاعنا الزوالي هو اللي يخلق النجومية، راهو يخلق، هو يولي مارادونا، هو يولي فهمت لا طارق ذياب، هو يولي الجزيري، هو يولي كذا. يلزمكم يا شباب راهو الامل هو في الرياضة. مشكور السيد الوزير السياحة اللي هو خمم باش يربط السياحة بالرياضة، ووجوه رياضية تنجم تجلب يعني وتعطي بعد للجايه هذه وتكون هكا فيها محبة وفيها يعني فرجه وفيها متعه للناس اهالينا في ولاية قبلي، وكذلك للناس اللي تحب تعرف تونس، يعني فرصة باش تعرف في الداخل وفي الخارج على الاماكن الجميلة اللي في بلادنا. وننصحوا كل الناس ما يعرفوش ولاية قبلي اللي كونوا يجوا ويتعرفوا على قبلي وعلى الجنوب بصفة عامة.